السلام عليكم متتبعي قناة حلويات كراميلا. اليوم غادي نشوفوا بيتزا بدون فرن، بيتزا المقلاة. كتجي رائعة، كنتمنى انكم تجربوها. تبعوا معايا المقادير وطريقة التحضير. نحتاجو في المقادير. عندي هنايا 300 غرام ديال الطحين مغربل. عندي هنايا معلقه صغيره ديال الخميره فوريه او الخميره ديال الخبز، نص معلقه ديال السكر، معلقه كبيره ديال الحليب بودره. نقدروا نعوضوه بجوج ديال قطع ديال الفرomاج الا ما كانش عندنا حليب بودره. عندي هنا معلقه صغيره ديال الزعتر، شويه ديال الملحه، بيضه، وغادي نستعمل جوج معالق ديال الزيت بلديه او زيت العود والماء باش غادي نجمع العجينه. نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي ندير شويه من هذا الماء هذا مع هاد الخميره، نخليهم هنايا. نخليهم هنايا. غادي نزيد الحليب بودره، الملحه، الزعتر، كنحكوه دائما حتى كنبغيو نديروه، عاد كنحكوه باش كيعطينا ديك السمه مزيانه. دابا غادي نخلط المواد الجافه، غنزيد بيضه، ونزيد الخميره اللي درتها مع السكر، غنبقى نزيد الماء حتى نجمع عجينه اللي تكون رطبه. ما تكونش قاصحه. بعد ما كنجمعوها كتجي هكذا، كتجي كتلصق شويه، يعني ما كنخليوها رطبه بزاف. غنزيد دابا جوج معالق ديال الزيت، وغادي نعجنهم حتى تدخل فيها هاد الزيت هادي مزيان. هنايا بعد ما دخلت فيها دوك جوج معالق كبار ديال الزيت، غادي نغطيها ونخليها فشي بلاصه دافيه حتى تخمر. كنخليها ساعه اولا 45 دقيقه على حسب. الا كان الجو سخون راه كتاخذ لنا غير نص ساعه، كيتضاعف الحجم ديالها. الا كان حال بارد تخليوها ساعه. بالنسبه للحشو، عندي هنايا لاصوص ديال البيتزا، غتلقاو الرابط ديالها اسفل الفيديو في صندوق الوصف. عندي هنا جوج انواع ديال الفرomاج، تقدروا تستعملوا غير الموتزاريلا على حسب النوع اللي كتفضلوا نتوما في البيتزا. عندي هنايا الطون وزيتون خضر وكحل. هنايا بالنسبه للحشوه نتوما تحكموا فيها، تقدروا ديروا اي حشوه كتفضلوها في البيتزا. غادي نشوفوا دابا العجينه نقسموها على 4 ان شاء الله. هنايا العجينه الماء خمرات، غادي نجيبها ندير شويه الزيت، نحيدها هكذا بهذه الطريقه. خرجت لينا هنايا 4 ديال الكويرات، غادي نحاولوا نمددوا وحده. هنا بعد ما مددنا العجينه
هنايا عندي المقله سخونه ودايره فيها شويه ديال الطحين. كناخذها نحطها هنايا كنسويها مزيان باش تجي مقاده. كنجيب فرشيطه كنحاول نثقبها مزيان باش ما تنفخش بزاف. غادي نخليها حتى طيب ونقلبها على الجهه الاخرى. هنايا بعد ما طابت من التحت جينا على هذا الشكل نقلبوها وكنديروا هنايا صوص الطوماط. كنديروا طبقه ديال الفرماج كنديروا هنايا الثوم نحاولوا نوزجوه. كنديروا هنايا الزيتون كحل. نديروا هنايا عاوتاني زيتون خضر. واخيرا كنديروا الموتزاريلا. كنجيبوا هنايا غطايه وكنغطيو المقله باش طيب لينا وباش طيب لينا لاباط من التحت لان يلاه قلبناها، وكذلك الجبن يذوب. هنايا البيتزا راها طابت ولكن كنخليها مغطيه باش كيزيد داك الفرماج يذوب. عاد ندير نقدمها في طبق تقديم. هنا البيتزا راه مازال سخونه، غادي نهزها ونحطها طبق تقديم. كتجينا على هذا الشكل هذا، كتجينا رائعه. غادي نقسم لكم واحد شويه تشوفوا. كتبقى احسن طريقه البيتزا هي المقص. كتجينا مقرمشه لاباط، كتجينا رائعه. كنتمنى انكم تجربوها. كتجينا على هذا الشكل هذا. الا لاحظتوا ان لاباط من هنايا لاحظتوا انها محمره وانها كتجي مقرمشه، راه مازال سخونه. الا عجبتكم الوصفه ديال اليوم ما تبخلوش عليا باعجاباتكم واشتراككم في القناه باش يوصلكم كل جديد. نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.